نتحول الآن إلى أهم ما نشرته الصحف الخليجية هذا اليوم، تستعرضه لنا الزميلة غيوة إبراهيم. إصدارات الصحف الخليجية لهذا اليوم نتعرف إليها معا في هذه الجولة السريعة مشاهدينا، ونبدأها من الكويت وكلام الداعية الكويتي شافي العجمي للمقاتلين في سوريا ضد نظام الرئيس السوري بشار الأسد، وفيه أعلن العجمي البدء بتجهيز 12,000 من المجاهدين في جزيرة العرب، وأوصاهم انحروهم واتركوا لي 10 أستمتع بنحرهم. كما قال العجمي إن المجاهدين يسيطرون على مناطق كبيرة في سوريا، موجها حديثه إلى حزب الله: استعدوا للمعركة التي بدأتموها، سنسلح المجاهدين في جزيرة العرب. الوطن مشاهدينا تناولت في موضوع آخر إقرار مجلس الأمة عصر أمس 3 قوانين، منها تعديل قانون تحويل مؤسسة الخطوط الجوية الكويتية إلى شركة مساهمة، وكذلك أقر المجلس للمطلقة طلاقا بائنا والأرملة ولديها أولاد، والأولوية في التوظيف في الكويتية للكويتيين، والحكومة غير ملزمة بتغطية خسائرها أو تمويلها، قرض وسكن للمرأة، والخطوط الكويتية شركة كما ذكرنا. ننتقل إلى صحيفة عالم اليوم التي ذكرت أن كتلة الأغلبية عقدت ندوة أمس تحت عنوان حكم الدستورية والمسؤولية التاريخية، بحضور كل من رئيس مجلس الأمة السابق أحمد السعدون والنواب السابقين مسلم البراك، خالد السلطان، فيصل المسلم، جمعان الحربش، وحمد المطر. السلطان قال إن الحراك لن يتوقف والحكومة غير مقتنعة بالحقوق المقررة في الدستور، والسعدون الدستورية أمام موقف تاريخي. من عالم اليوم لفتتنا أيضا هذه الصورة لعناق جمع بين النائبين نبيل الفضل وحسين القلاف. من الصحف الكويتية ننتقل إلى الصحف البحرينية، وصحيفة الأيام التي تصدر أعلى صفحتها حرق صور الأمين العام لحزب الله اللبناني في الكويت، والأزهر يدين حزب الله. إلى الصحف السعودية، حيث صحيفة الاقتصادية تابعت اليوم توقيع المملكة والهند اتفاقية لاستخدام العمالة المنزلية. هذه الاتفاقية تضمنت عددا من الشروط والأحكام، يأتي أبرزها خلو العامل من الأمراض وعدم تورطه في سوابق جنائية. الخبر هذا عنونته الصحيفة: سفير نيودلهي في الرياض يؤكد أنها نموذج سيحتذى، اتفاقية سعودية هندية لاستخدام العمالة تشمل الرواتب والتأمين الطبي. الصحيفة تحدثت كذلك إلى مسؤول في السفارة الأمريكية في السعودية فيما يتعلق بأعداد السعوديين المتقدمين بطلب تأشيرات زيارة سياحية إلى الولايات المتحدة. الديك قال إن أعداد هذه الطلبات ازدادت بنسبة 15% خلال 5 أشهر. نلقي نظرة على صحيفة الشرق السعودية أيضا، وموضوع السعودي خالد القرشي الذي اختطفته عصابة في منطقة على الحدود بين لبنان وسوريا. وفي اتصال هاتفي مع صحيفة الشرق، هددت العصابة بقطع يد المخطوف اليمنى خلال أيام في حالة عدم دفع دية مقابل الإفراج عنه. وفي حديث إلى الشرق أيضا، قال السفير السعودي لدى لبنان علي العسيري أن التواصل قائم مع الحكومة اللبنانية والجهات المعنية، فيما أفادت الصحيفة بأن العصابة التي اختطفته توجهت به إلى جوبر في ريف دمشق. إذن سنقطع يد القرشي، الخاطفون السوريون للشرق ادفعوا، والسفارة حذرناه. الشرق مشاهدينا تصدرتها اليوم كذلك هذه الصورة لعمال ينامون داخل صالة التنس التابعة لمقر الاتحاد السعودي للرياضة للجميع، وكان خاليا من أي موظف أو مسؤول في الاتحاد أو رجل أمن بحسب ما ذكرت الصحيفة. ختام الصحف السعودية وختام جولتنا أيضا مع صحيفة المدينة وخبر توظيف النساء بمطار جدة للعمل في الصالات والشحن وحجز التذاكر للعوائل. هذا كل ما لدي في جولة اليوم. أشكركم على هذه المتابعة وأعود بكم إلى استوديو الرابعة.